هلا والله بالاسياء، اليوم معاكم في مقطع جديد. اليوم ان شاء الله عندي ردة فعل لمباراة الهلال والاهلي نهائي كأس الملك. بس قبل ما ابتدي اضغط على زر ال like، اشترك في القناة اذا كنت مو مشترك. هذا الاشخاص اللي طلبوا هذه المباراة هذه مطلوبة بشكل كبير في القناة، فخلنا نشوف ردة فعلي على طول. لاول مرة راح اشوف هذه المباراة. Let's go. اوه يا الملعب صاير خرافي. يو شوف المدرج. يلا ابتدت المباراة على طول، let's go. حلوة. يو وين الكرة؟ اوه وين راحت الكرة؟ شوف الإعادة. يا الله يا انها خطيرة كانت. بعد فاول، بعد فاول. يا الله عليك، تصويب مجنون والحارس اجن. شوف كيف، يا الله عليك، حلوة كانت من الحارس. اوه بينية، الله عليك، جول. شو يسوي؟ باص، ايش تنتظر؟ خلاص هني كشف المرمى، مرر هذه جول. حرام عليك، الله عليك، حلوة بشوت. يو بعيد. حلوة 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 حلوة، شوت شوت شو يا حارس، كمل. الله عليك، هدف اول، بداية قوية. الهدف الاول غصب دخلت في المرمى، هذه غصب تسجلت. اوه يا المدرج، شوف الجمهور، شوفوا في البداية عرضية ولا أروع، رأسية شالها الحارس. التصويب الثاني خلصها بعد الحارس، اللي بعدها في الجول. ايش بيسوي؟ ايش بيسوي؟ لا بعيدة. اوه اوه خطيرة، جول جول. يا الله شوف هني، يوه لو عرضها أفضل. حلوة جول، الله عليك، هدف التعادل. جميلة جميلة الرأسية، تعادل. نهاية الشوط الأول، يرجعون في المباراة. يو يا الملعب، هلا بالحماس. شوف الكرة ورأسية من فوق الكل، الله عليك يا وحش. حاول فيها الحارس لكن صعبة، كانت قوية. أوه ما تمشي. انتهى على طول الشوط الأول، نتيجة 1-1. أوه أوه يا حبيبي، يا على التصويبة، شوف يا سلام، يا الحارس لمسها. أوه حلوة حلوة، يو كيف مرت، شو والله قريبة. أوه هاي خطيرة، مرتدة مرتدة. ايش راح يسوي؟ تمويه ولا أروع. تأخر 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 تأخر، أوه مر مر. اوه ما تمشي ما تمشي، ما فيها شيء. تحت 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 تحت. اوه لعبه فوق، حلوه. اوه والله كان بيسجلها في نفسه. حلوه العرضيه. اوه مرت، جول. يو راحت. حلوه راسيه، يو يا حارس. حلوه حلوه راسيه، الله عليك وحش. هدف ثاني، الله عليك، راسيه من عالم اخر. شوف الانفجار اللي في المدرج، شوف يا سلام، الله عليك يا اخي. اوه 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 حلوه حلوه فوق، بيصوب بيصوب. اوه اوه يا اللعبه، جول جول. يا الله يا حارس. مرتده مرتده مرتده، اللعب مفتوح، اللعب خلاص مفتوح. وين راح يلعبها؟ حلوه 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 حلوه، يا الله على الهدف. جميلة جميلة، خلاص انتهت المباراة، انتهت الأمور، خلص المباراة خلاص. شوف البينية، دخول، الله عليك. اوه بلنتي، يتقدم. اوه حطاها، هدف التقليص 3-2، لكن الوقت تقريبا خلاص انتهى. شوف كيف حطاها، حلوة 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 حلوة، ما تمشي، رجعها للخلف. انتهت المباراة. ألف مبروك طبعا لعشاق الهلال فوزهم في هذه المباراة. فهذا المقطع كله، أتمنى عجبكم المقطع. ضغطوا على زر ال like، اشتركوا في القناة إذا كنتم مو مشتركين. ألف مبروك لعشاق الهلال، hard luck لعشاق الأهلي. نشوفكم إن شاء الله في مقاطع أخرى، مع السلامة.